قال تنزع عقول أكثر أهل ذلك الزمان ويظنون جعفر الدبيجي الحديث على سلوك المسلم في رمضان ونسي حكاية الزلزال وأكثر ذنوب بني آدم من ألسنتهم ويمكن باللسان أن تشن الحروب وتسيل الدماء فلذلك الله أكبر اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم صل على سيدنا إنه زلزال اللهم صل على سيدنا محمد وآل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم اللهم صل على سيدنا محمد وآل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم اللهم صل على سيدنا محمد وآل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول إنه زلزال في مزيكا فيها أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله اللهم احفظنا ببركة الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم احفظ تونس اللهم احفظ تونس اللهم احفظ تونس اللهم احفظ تونس إنه زلزال لا بأس حل الباب لا بأس محفوظون لا بأس لا لا تخاف لا تخاف لا بأس لا بأس لا لا تخاف لا تخاف هادي ألح برشا مرات على الشيخ باش يتخبى ما قبل ضيفنا باش يحمي روحه بكرسي إلا بعد اشتداد الرجال سيدنا ما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالم أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله حتى أخرج هادي أخرج يا هادي أخرج لبس لبس لا تخاف هادي يا ولادي محفوظين بالصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم هادي أخرج هناك خرج الشيخ من استوديو باش يلقى الدنيا مقلوبة وضحية مصابة قدامه على الأرض في العالم من إنك حميد مجيد اللهم إنك عفو لباس محفوظين هزوه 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 للسبيطار بسم الله اللهم صل على سيدنا محمد وآل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم اللهم إنا نسألك العفو والعافية واللي بكلم الأمبيلونس في الدين والدنيا ولا جيبوا الأمبيلونس كلموا الأمبيلونس لباس لباس مش عارف اللهم صل على سيدنا محمد الشيخ تلهيب إنقاذ الضحية ورغم الضحك والتصفيق ما كانش من السهل إقناعه أنها كاميرا كاشي اللهم صل على سيدنا ما الذي جرت عليك لا بأس الحمد لله محفوظين